صباح النور عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم كيف ما كتشوفوا معايا vlog مختلف غيكون في رحاب الطبيعة. انا اليوم في العروبية، مهم مشينا انا ووليداتي واصدقاء ديالنا نفوجوا نبدلوا الروتين ديال المدينة والبيت. الوليدات يلعبوا في خاطرهم، يديروا داكشي اللي بغاو. كيف ما كتشوفوا الجو زوين. مهم هنايا نخليكم، راه اختي ربيعة تتوجد لينا السفينجات باش نفطروا، الله يعطيها صحة، حتى كانوا لذاذ بزاف وزوينين. سمحي لينا شقيناك معانا، مرات تبارك الله خيره وطيبة، الله يزيدها من فضله واحسانه، تستاهل. قلال بحال هاد الناس في الحقيقة اللي كيفرح بيك ويفرح بوليداتك، الله يخلي لها صحيحتها. المهم دوزنا نهار زوين. دابا راه السفنجات كيطيبوا، وفي هذا الوقت بما طابوا السفنجات ووجدوا نديروا مع جينا الصباح بكري. دابا نديروا دويره نشوفوا شنو كاين. هذه تاع ديها تربحي عليها بوراقهم بكل ملهم بالكارني بكل شيء، تبارك الله. كتركبوا عليهم داك راه هذه باقا، هذه باقا صغيرة بحالها بحال وين درك هذاك دوكا غيفوت رمضان غيعيطوا عليهم واحد الربحه يدوهم يدوزوه. شوف شوف la vue راه كتجي تتبان زوينة من الفوق، واعرة. هنا وليداتنا بسلامتهم هما كيلعبوا مفوجين، كاين اتساع تبارك الله، يديروا ما بغاو، كيتبرمدوا يلعبوا. ضروري مرة مرة هكا الوليدات ديروا لهم شي حاجة مختلفة على الطبيعي. المهم هنا الجو عرفتي كيفاش كان الجو غزال بزاف، كيف ما كتشوفوها نتوما السما صافية ما شاء الله، ما كاينش داك البرد، واخا هكاك الجو تاع العروبية زوين، ما كيمرض ما والو، ماشي بحال هنا المدينة واخا هكاك عندنا التلوث، عندنا بزاف د الحوايج اللي صراحة ما صالحينش. مهم كيف ما كتشوفوا معايا طبيعة خلابة هنا. مهم باش نقربكم اكثر، هاد العروبية في طريق السبت، في السبت تقريبا تفوتي القنطرة، زوينة بزاف عجباتني انا صراحة. شكرا بزاف فوزيه، لهلا يخطيك علينا، داز نهار زوين. شكرا للبنات اللي كانوا معانا، كنزه حتى هي. المهم كنا بزاف ديال البنات هنا مجموعين، الحمد لله دازت عشية زوينة. كي قلت لك نهار ماشي عشية، داز نهار من الاول ديالو حتى الاخر غزال. كانت معنا كنزه تبارك الله عليك كنزه. المهم راه عندها page كتخدم البنات les cakes design، داكشي غزال ما نقولش لكم، شي حاجة qualité. ناديه كيفاش جاتك الطبيعة؟ ودابا راه حاليا دايرة page ديال الملابس حتى هي بحال شكل غيتا غالي، ندخلوا لعندهم. وهنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا ها هما السفنجات طابو، ها الفطور ديالنا وجد، ضروري من شوية جا ولدات الشعبي كيف ما عارفين. صراحة نشطنا الحمد لله، من كتكون القلوب مصافيه مسلمة الحمد لله، نشطنا مع البنات مجموعين وفوجنا وضحكوا وليداتنا ولعبوا. شكون فيكم يا خوتي ما بغى يجلس هاد الجلسة هكذا في هاد الجو في هاد الطبيعة؟ صراحة فوجنا وداز النهار زوين كيف قلت لكم، ان شاء الله بالمعاوده يا ربي. المهم هنايا الوجبة ديال الغدا غتكون الكسكسو بالمساخنه البنات، ها هي اختي فوزيه راه كتوجد فيه، هي اختي ربيعة هنا كيعسلوا في الشريحة. وقلنا حنايا دابا فطرنا نخرجوا نتمشاو شوية نشموا الهواء بيد ما طاب الغدا. المهم حنا كيف ما كتشوفوا معايا درت معاكم هنا دوره في حدا البيت ديالهم، في هاد الارض ديالهم، في الجنان ديالهم. المهم كيف ما كتشوفوا في صراحة طبيعة زوينة بزاف، عجباتني انا صراحة، وحتى الهواء نقي. غيتا غير هاد الجليسه يا ربي كترجع فيك الروح صراحة. نشوفوا الوليدات ناشطين وكيلعبوا، مرة بنادم هكا يكسر الروتين، يخرج خريجات بحال هكا، و surtout كي قلت لكم مع الجماعة ومع الناس تجي زوينة، ماشي بحال كنتو بوحديتكم. ايوا هالكسيكسو بدا يوجد ديالنا المسيخنات. انا عزيزا عليا صراحة المساخن بالكسكسو، صراحة ما كنزعمش نمشي للمقافل بزاف راكم عارف. المهم الا كان شي حد طيقه تقدري تمشي، المهم كتخافي وصافي. الوقت دابا ما بقاتش كيف ما الاول، بنادم ما بقاتش الطيقه زعما، ما عرفت كتجيني الا لا كان شي حد اللي كتعرفوه ضيقين فيها تهضروا. هنا الدريات قرروا باش غنتجمعوا، السيدة كدير غزال بعدا غا بيناتنا ونشطنا في اجواء زوينة. هانتوما جا غزال وبنين ولذيذ، كاع المفردات ديال البنه وديال نشركم لكم فيه. جا غزال صراحة بدون مجاملة. تبارك الله عليك اختي ربيعة، تبارك الله عليك فوزيه، ما شاء الله. البنات خلوا لي ارائكم في les commentaires، قولوا لي كيف جاتكم القصريه ديالنا، كيف جاوكم المسيخنات، كي جاكم المقفول ديالنا والزوين. وسمحوا لينا حقكم في الجنة، اعطوني غير، ولكن والله الا البنه كاينه البنات. المهم نتوما قولوا لي غير الشكل. ملي كملنا دارت لينا هاد القهيوه المعطره البنيده حتى هي صراحة. كنمونطي في الفيديو كنتفكر البنه ديالو زوين مسكينه، والله ما قصرات ما خلي. هذا ال goûter ديالنا البنات، حنا كنوجدوا فيه، كنحطوا ال goûter. المهم اليوم ضلينا غير غير النشاط والاكل، هادشي اللي درنا. هادو هما les activités اللي كانوا عندنا صراحة. واش غادي نديرو مرة ما فيها باس. شوفوا معايا الحليوات، تبارك الله عليك كنزه، الحليوات غزالين. هاد الحلوة زوينة تبارك الله، عندها واحد لوغو خطير في الاختيار في التنسيقات، ما شاء الله عليها. شهادتي مجروحة فيك اختي كنزه، هاني قلتها امام الملأ، تبارك الله عليك وعلى شغل يديك ما شاء الله. اختي شهادتي مجروحة فيك وهاني قلتها لك قدام الملأ، تبارك الله عليك والله. cake design ديالك وكل شيء تبارك الله ما شاء الله. وهنايا تنوجدوا الحليوات كيف ما تتشوفوا، داكشي ديال ال goûter ها هو. ايوا هنا البنات راني حييت الموسيقى، راكم عارفين حقوق الطبع والنشر و ديال اليوتيوب. المهم ما كاين غير النشاط البنات، وما كاين غير دردك عاود دردك. المهم هنايا كنقادو في طبيلتنا ديال ال goûter. الحمد لله، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال، واللهم ديمها لما يا ربي، والله يبعد علينا شر الخلق. والله الا اليوم كانت فرحتي كبيرة، تلاقيت بنات بعد شحال ما كنت شفتهم، الحمد لله. والله الا وعودنا رجع بنادم كيهضر. والله الا راه الوقت المشاغل الحياة تتلهيك، ما بقاش بنادم كيف ما الاول تيسوال، هاد بنادم تيتلها. ايوا ها حنا تنوجدوا في طبيلتنا يا البنات. كنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في هذا ال vlog، وسمحوا لي بزاف، حقكم في الجنة ان شاء الله. والله ما كرهت كلكم تاكلوا معايا وتذوقوا معنا وديروا يديكم معنا، راه الحمد لله الخير موجود. كيف كنقولوا ديما من القليل بنادم يصنع الكثير. الحمد لله البنات كل وحده صوبت حاجة وجابتها معاها. كان دازت عشية زوينة كيف قلت لكم. اهم حاجة هو ان نشطنا وفوجنا وضحكنا، راه ماشي ضروري الماكلة وهذا الشيء، بنادم ماشي كيتجمع على الاكل، غير هو ضروري راكم عارفين تقيطيقات. Bien sûr ما غنساوش خديجة ماديكو، الاواني ديالها برعاية خديجة، وليت تبليت بها انا وصحاباتي كاملين. هادوك les plateaux فني اللي بالغطيان ديالهم خديتهم من عندها انا وصاحبتي، صراحة كيجوا زوينين في الحطه. ايوا جلسنا اكيد ما غاديش تكمل الا ولا كان البراد ديال اتاي محطوط، وبطبيعة الحال ديما كنحكروا على ناديه صاحبتنا، هي اللي كتخوي لينا اتاي، ديما هي اللي كنقولوا ليها الكبه عندك زوينة والتعميره عندك زوينة. الله يعطيها صحيحتها والله يخلي لها وليداتها حتى هي. دازت العشية زوينة كيف ما كتشوفوا والنشاط. وهنا كنقول لكم الى اللقاء ان شاء الله. راه بقينا تختمنا la journée كاملة الليل كيف ما كتشوفوا، عاد مشينا الحمد لله. وكنتمنى يعجبكم الفيديو، والى اللقاء.